وهوت يا حبايب قلبي وصلنا للشكل النهائي بتاع غدانا زي ما انتم شايفين اهو. الفول شوفوا ما شاء الله جميل وزي العسل وزي الفل. والشوربه بتاعتنا البيضه العسل الاوزه اللي زيكم دي اهو. كان الغدا بتاعنا سهل وبسيط النهارده. وشوفوا بقى الفراخ بتاعتنا، استنى اجيبها لكم شويه في الاضاءه يا اولاد عشان تشوفوها. شوفوا محمراها يا سلام في الفرن، حاجه فاخر ومن الاخر زي ما بيقولوا. شايفين اهو. وحاطين بقى عليها ايه كده عود بقدونس لزوم الجرنش اللي بيقولوا عليه دي يا بلاي. ها مش تضحكوا عليا. اهو زي ما انتم شايفين كده اهو، متحمره وجميله وريحتها زي الفل والله. كانت خارجه من الفرن ريحتها تهبل اهي. والشوربه بتاعتنا ما شاء الله والفول اهو. ودي كان الشكل النهائي بتاعنا. يا رب كده لو الفيديو عجبكم والمحتوى بتاعي السهل والبسيط دوت عجبكم، ما تنسوش اللايك والاشتراك. واهم حاجه لو وصلتوا لعندي كده تدعوا لي ربنا يشفي لي وشي. ماشي يا حبايب قلبي يا اخواتي اللي بتحبوني اللي بتتمنوا لي الخير. اهو دي كان الشكل النهائي بتاع الفيديو بتاعنا. يا رب كده تكون حاجه سهله وبسيطه. ولو بفيدكم باي معلومه اي حاجه كده، انا عارفه ان انتوا شطار وعسل وزي الفل واحسن مني كتير كتير. ماشي يا حبايب قلبي، بس احنا بنشجع بعض وبنسلي بعض والحياه ماشيه زي ما انتوا عارفين. ماشي يا رب يكون كده ايه، ما اكونش لكاكه وتزهقوا مني. ماشي يا اولاد يا وزاوزي انتوا اهو. زي ما انتوا شايفين الشكل جميل والله ويفتح النفس اهو. وتعالوا اتغدوا معانا وبحبكم في الله يا احلى اخوات في الدنيا واحلى متابعين في الدنيا. اكتبوا لي بقى في التعليقات كده اللي بيسمعوني منين والكلام الحلو اللي احنا بنحبه ده اهو زي ما انتوا شايفين كده. يا صباح الفل والهنا والياسمين على عيون الناس الحلوين. ازيكم يا حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. انت النهارده جبتنا على طول كده على التسبيكه بتاعتك او على الحله بتاعتك. تطبخوا ايه يا حاج؟ احنا هنطبخ يا حبايب قلبي مع بعض النهارده فول اخضر. لسه طالع بشاير كده جديد يعني اهو زي ما انتوا شايفين كده. كنت في السوق امبارح فقلت بقى اما اجيب الفول الاخضر ده احنا بنحبه ونطبخه مع بعض كده يا حبايب قلبي. انتوا عاملين ايه؟ انتوا وحشيني كتير والله يا حبايبي اهو. معلش سامحوني لو انا بغيب عليكم شويه بالفيديوهات. البرد زي ما انتوا عارفين بقى مبهدل الناس والحمد لله رضا يعني. الطماطم بتاعتنا حمرا وجميله اهو. والفول حطيناه. التقليه بتاعتنا بقى والتسبيكه بتاعتنا عباره عن ايه؟ عن بصلايه وفص ثوم وبحمرهم مع بعض وبقوم نازله عليهم بالطماطم اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. ياخد بس ايه يعني تقليبه صغيره كده في التسبيكه بتاعته او في الدمها بتاعته. وننزل عليه بالميه بتاعتك بالشوربه بتاعتك كده. انا بقى النهارده عشان اعمل فراخ، احنا ما بنشربش شوربه الفراخ، مش هزود منها الاكل، هزوده بميه اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. الفول الاخضر اول ما بيطلع بيبقى جميل وزي السكر، احنا بنحبه جدا اهو زي ما انتوا شايفين كده بقى اهو. هنسيبه بقى يستوي ويتسبك كده في الطماطم بتاعته او في الطبيخ بتاعه زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. وبنحط بقى عباره عن الملح وحبه فلفل اسمر صغيرين قوي وشويه كمون كتار. بس دي طريقتي في الفول الاخضر، فما رضيتش اعمل معاكم التسبيك عشان كلكم عارفين طريقتي في التقليه او في التسبيك يا حبايب قلبي او زي ما انتوا شايفين كده. هنسيبه بقى نغطي عليه ونسيبه يتسبك بقى ويبقى ايه 100 100. ونشوف الفراخ بتاعتنا هنعمل فيها ايه اهو يا حبايب قلبي. زي ما انتوا شايفين كده الفراخ بتاعتنا اهي شكلها جميل اهيت. عليها الفلفل البصل الطماطم اللهم صل على النبي الفلفل الاسمر. بصوا شوفوا تعالوا ركزوا معايا كده، مش عارفه الكاميرا جايبه كويس ولا شوفوا كده دي بحبه قرفه. انا ما رضيتش اقلبهم اهوت لما انتوا تشوفوهم. وعصره الليمون اهيت، الليمون لسه برده معصوره اهو. قلت اما اوريكم الاول كده قبل ما اقلبها مع بعض. معلش بقى سامحوني لو التصوير مش ظابط عشان ما فيش حد من عيالي هنا يصور لي عشان في الامتحانات اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. الفراخ بتاعتنا شكلها جميله وتفتح النفس وزي العسل والسكر. تستاهل بقكم والله يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. حطيت البصل والطماطم والفلفل الاخضر والفلفل الاسمر والليمونه وشويه بهارات اللحمه وذره بس بسيطه قرفه وبعصر الليمونه بقى زي ما انتوا عارفين كل يوم بقى انا متعوده كده. وبقوم حطاها بقى كده ومولعه عليها بقى اسيبها بقى تتلوح براحتها، ما بزودهاش ميه الا في اخر حبه 10 دقايق كده ولا 15 دقيقه زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. علشان ايه؟ تبقى يعني ريحتها حلوه ونظيفه
ومتشوحه كويس، واللي ياكل حته لحمه او حته فراخ يقول لي نفسي كده، يبقى الاكل بتاعك نضيف وزي الفل. اهو يا رب كده يا حبايب قلبي اكون بفيدكم لو بحاجه بسيطه، والطريقه بتاعتي بتعجبكم. بس اللي بتمناه منكم بس ان انتوا تشاهدوا الفيديو وتحطوا لي لايك والاشتراك، دي بس اللي انا عاوزاه منكم يا حبايب قلبي، عشان ايه الناس حتى تتشجع ان هي تشتغل، ونجي لنا نفس ان احنا مثلا نصور نقول لا ده حبايب قلبي عاوزين منا حاجه ده كده. انتوا طبعا فاهمين قصدي يا حبايب. اهو ده كان الفراخ بتاعتنا بنفس الطريقه دي، والليمونه هي لسه ما شوحتش ولا قلبت فيها اي حاجه. انا قلت بس اوريها لكم كده الاول اهو قبل ما نعمل فيها اي حاجه خالص. حتى مانيش عارفه اقلب كويس علشان ماسكه التليفون بايد والكاميرا بايد والبتاع اللي بقلب بايد. اهو باذن الله والله يا حبايب قلبي هجيب اللي هو الحامل ده علشان ايه ابقى اصور لكم ونمشي مع بعض خطوه خطوه زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. اهو انا هقفل بقى معاكم واقلبها تقليبه كويسه واغطي عليها، واما اجي ازودها الشوربه بتاعتها اوريها لكم. شوفوا بقى يا حبايب قلبي الفول بتاعنا ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده اهو اتسبك كده يا حبايب قلبي وشرب التسبيكه بتاعته كلها او الطبيخ بتاعه كله. زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي شكله جميل وريحته والله العظيم يا حبايبي ما اقولكوش على ريحته جميله جدا. انا بحب ريحه الفول الاخضر ده هو بالطبخ، وبالذات اول مره يكون لسه بتطبخي في الشقه بتاعتك، اول مره تكوني بتطبخي كده بيبقى ريحته حلوه قوي، تحس ان انت مشتاقه للريحه ديت من السنه للسنه كده. اهو علشان انا ما بخزنوش دايما، يعني سبحان الله طبع فيا كده ما بحبش الحاجه المتخزنه، بحبها تكون لسه طازه وفريش وحلوه كده. هنسيبه بقى ايه يكمل السوا بتاعه واوريه لكم تاني بقى. والفراخ يا حبايب قلبي بتتشوح زي ما انتم شايفين اهو، لسه زي ما زودتهاش الشوربه بتاعتها، سايباها شويه كده ايه تتشوح وتبقى حلوه اهو. زي ما انتم شايفين كده فانا سايباها بقى تتشوح شويه كمان، اما ايه لسه فيها شوربه اهي اهو زي ما انتم شايفين كده. لما تشرب الشوربه بتاعتها ديت ابقى ازودها اهو عشان تبقى صابحه وجميله وريحتها زي الفل كده. ريحه الفلفل الاخضر والله يا حبايب قلبي في الفراخ ديت وهي بتتشوح او بتتسلق ريحتها تجنن والله قسما بالله. انتوا زمانكم كلكم اصلا بتحطوا فلفل اخضر اهو. شوفوا الصوص اللي هي منزلاه لسه ما زودناش الشوربه بتاعتها اهي زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي، حاجه نضيفه وريحتها زي الفل اهو. شويه برده وازودها الشوربه واوريها لكم اهو يا حبايب قلبي. الفراخ بتاعتنا بعد ما اتسلقت اهيت وبقت مية وقوزة القوز، هنزودها بقى ايه الشوربه بتاعتها اهو زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. هتبقى جميله جدا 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 اهو زي ما انتوا شايفين كده. نزودها كمان شويه اهو يا حبايب قلبي. شفتوا احنا مش عاوزين اصلا لها شوربه كتير يعني زي ما انتوا شايفين كده بقى جميل، والشوربه بتاعتها لسه ما غليتش خالص اهيت ورايقه وزي الفل اه رايقه ومش متضايقه اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين. كده بقى ايه والله العظيم يا حبايبي يعتبر استوت. انا بحبها تستوي في التشويحه بتاعتها، هسيبها بس كده تكمل تغلي غلوتين 3 في الشوربه بتاعتها وتشرب منها وتبقى حلوه كده، ونقوم بقى ايه طافين عليها ومحمرينها مع بعض. انا مش هحمرها في الزيت النهارده، انا احطها دلوقتي في الصينيه كده واحط عليها صلصه واوريها لكم برده واحنا بنحمر. الطريقه بتبقى حلوه وجميله جدا ومقرمشه وزي العسل يا حبايبي. وهوت يا حبايب قلبي وصلنا للشكل النهائي بتاع غدانا زي ما انتم شايفين اهو. الفول شوفوا ما شاء الله جميل وزي العسل وزي الفل، والشوربه بتاعتنا البيضه العسل الاوزه اللي زيكم دي اهو. كان الغدا بتاعنا سهل وبسيط النهارده. وشوفوا بقى الفراخ بتاعتنا، استنى اجيبها لكم شويه في الاضاءه يا اولاد عشان تشوفوها. شوفوا محمراها يا سلام في الفرن حاجه فاخر ومن الاخر اه زي ما بيقولوا شايفين اهو. وحاطين بقى عليها ايه كده عود بقدونس لزوم الجرنش اللي بيقولوا عليه دي يا بلاي ها مش تضحكوا عليا اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. متحمره وجميله وريحتها زي الفل والله، كانت خارجه من الفرن ريحتها تهبل اهي. والشوربه بتاعتنا ما شاء الله والفول اهو. ودي كان الشكل النهائي بتاعنا. يا رب كده لو الفيديو عجبكم والمحتوى بتاعي السهل والبسيط دوت عجبكم، ما تنسوش اللايك والاشتراك، واهم حاجه
لو وصلتوا لعندي كده تدعوا لي ربنا يشفي لي وشي. ماشي يا حبايب قلبي، يا اخواتي اللي بتحبوني اللي بتتمنوا لي الخير. اهو ده كان الشكل النهائي بتاع الفيديو بتاعنا. يا رب كده تكون حاجه سهله وبسيطه، ولو بفيدكم باي معلومه اي حاجه كده، انا عارفه ان انتوا شطار وعسل وزي الفل واحسن مني كتير كتير. ماشي يا حبايب قلبي، بس احنا بنشجع بعض وبنسلي بعض، والحياه ماشيه زي ما انتوا عارفين. ماشي، يا رب يكون كده ايه، ما اكونش لكاكه وتزهقوا مني. ماشي يا اولاد يا وزاوزي انتوا. اهو زي ما انتوا شايفين الشكل جميل والله ويفتح النفس اهو. وتعالوا اتغدوا معانا، وبحبكم في الله يا احلى اخوات في الدنيا واحلى متابعين في الدنيا. اكتبوا لي بقى في التعليقات كده اللي بيسمعوني منين، والكلام الحلو اللي احنا بنحبه ده. اهو زي ما انتوا شايفين كده.